ولكن موراهم قصص، واحد القصص ربما كانت فيها شويه ديال المعاناه، ولكن حتى شي نجاح ما كيكون بلا معاناه. واحلى نجاح هو اللي كيكون بعد واحد التعب. احلى نجاح حاجه اللي كتجي سهله ما كتكونش عندها حلاوه. دونك ان شاء الله اليوم غادي نستعرض لكم ماشي غير المسار اللي ربما شويه الحياه ديال امين لويزي مع فوغيفر. نبداها من فوق الزايد. زايدين في 23/8/1984 هذه الصورة. المسار الأكاديمي ديالي كان خديت واحد البكالوريا في 2002، خديت اون ليسونس في القانون العام تخصص علوم سياسية في 2006، وقريت من بعد ما خديت لا ليسونس اون ايكول فرونسيز بار كوريسبوندونس انجينيور تكنيكو كوميرسيال. Entre temps, je كندير لي كور دو سوتيان، كندير لي كور دو سوتيان ديال اللغه الاسبانيه، هادشي بين 2006 2007. اون اتوندون تجي شي خدمه كتبريكولي بزاف كيبداو بالمراجعات وهادشي، دونك كندير المراجعه ديال اللغه الاسبانيه. والخدمه الرسميه اللي كانت عندي الاولى اللي هي في 2007 كانت في 22 اكتوبر، هي انني خدمت في مجال كامبلوي، اول خدمه. وبزاف سبحان الله بزاف الناس كيقول نبدا اون اتوندون، نقضي اون اتوندون. كاين اللي كيبدا اون اتوندون كيقول لنا عام كنقرا شي 20 40 80 عام اون اتوندون. باينه وقعت بزاف. دونك اون اتوندون، ولكن الحمد لله ما كنتش ديك لو ما كنتش ديك لاكاز. الحمد لله كنقلب على دي سوليوشن بالموازاه مع الخدمه ديالي الرسميه. كان لي شويه الوقت درت واحد لاراج اوتوموبيل في 2010، يعني باش يكون عندي مصادر وحدين اخرين ديال الدخل، حيت لو سالير كيف ما كان كيكون محدود. ملي كنقولوا ان سالير محدود، الحياه ما كتكونش محدوده، ولي بيزوان ولي شارج ما كيكونوش محدودين. فمثلا متفقين عليها، ما كاينش حاجه سميتها لا ستابيليتي. اذا كنتي ستابل راك كترجع للدور. علاش؟ حيت الكره الارضيه كدور، ما كاينش انت تبقى بلاصتك. اللي زوين في اللافاج انني تلاقيت بواحد السيد، وبديت في الشركه ديال فوغيفر في 29/11 اترافير واحد السيد اللي هو اللي عرفني في البروجي، اللي هو شكون؟ سي حسن دابا اللي سمعتوش في غزالي. ماشي هكا كان كليون ديالي. واحد النهار اقترح عليا الفكره ديال فوغيفر وما ترددتش، ولكن باش تعرفوا مين اقترح عليا فوغيفر، ربما في لانتيرفونسيون ديال السي حسن هضر على لا ديسيزيون كيفاش تاخذ واحد القرار. ما ترددتش بمجموعه ديال الامور. الحمد لله نقولوا لقاني واجد، لحقاش ما كاينش كنتسنى يكونوا واحد مجموعه ديال لي كونديسيون باش نقتنع، نشوف بريزونطاسيون، نشوف الناس ناجحين، نشوف بزاف ديال الامور. شرح لي البروجي في واحد المساله اللي هي بزاف. شنو هي؟ ورقه صغيره جورنال ربي الجرة. كيبان لكم تما كاين بلان كارير، بلان ماركتينغ، وفريمون كنفتخر بهذا البوت بابي ديالي. ياك نسيت. علاش؟ لحقاش اللي خلاني اللي عجبني بزاف يعني باش بديت في فوغيفر، لحقاش كانت عندي اون فيزيون، ماشي غير جيتو اللي كانت عندي اون فيزيون. لحقاش باش تبدا تجي تاخذ اون ديسيزيون تبدا مع فوغيفر، خصك تهز راسك من واحد العام وتحطوه من هنا واحد 5 سنين، من هنا 10 سنين، من هنا 20 عام. فهمتي؟ تكون هذه هي لا فيزيون. اذا كنت هز راسك من واحد لا بوزيسيون كتحطها في واحد لا بوزيسيون اللي هي مستقبليه. هذه الحمد لله كانت عندي ملي بديت في الخدمه. يعني كنقول في الكارير ديالي كاين الحمد لله واحد لا فيزيون. بديت في 2007 وكانت عندي اون فيزيون كيفاش غادي نكون من هنا 2030 الا طول الله العمر، كيفاش غادي نكون انطلاقا من الناس المسابقه مني. باش درت اللافاج كانت عندي واحد لا فيزيون، عارف ان اللافاج غادي يكون صعوبات، ولكن كنت كنقول كاين اون فيزيون انني ندير دوطخ شوز باش نطور المداخل ديالي. ملي تعرضت لي فوغيفر كانت لا فيزيون، واللي خصها تكون عند اي واحد فينا يهز راسو من ديك لا بوزيسيون، يحط راسو في واحد البوزيسيون مستقبليه. الحمد لله الوضعيه الحاليه اللي عندي كنت شفتها هذه 10 هذه 8 ملي بديت مع فوغيفر. كنت عارف ان هذا النهار غادي يوصل، ان مجموعه الانجازات اللي غادي تشوفوا ان شاء الله كتعرفوا انهم جايين. كل ما كانت لا فيزيون قويه كل ما انك ما كيكون حتى شي ما كيأثر فيك حتى شي معيقات في الطريق، حيت لا فيزيون كتخليك تشوف لو بوين داريفي. الباركور ما كيهمش كيما دازو الناس
هذه دوز نتايا. دونك اول حاجه بديت فيها من بعد ما بديت في فوغيفر هي السيليك ديال المنتوج، والحمد لله جو سوي فان ديال لي برودوي. كنخماق على لي برودوي د فوغيفر، ماشي غير انا ملي كنقول لا فامي كامله، لا بتيت فامي، الوالده، البوس، المدام، البنيته، كلنا الحمد لله حنا كنعشقوا المنتوجات ديال فوغيفر. لحقاش فريمون ماشي كنسالكم كيعجبونا لحقاش حنا مع فوغيفر، بالعكس لحقاش فريمون سون دي برودوي اللي عندهم واحد الفوائد كبيره على الصحه وكيبدلوا لك حياتك وكيبدلوا حتى الشكل ديالك. كاين شويه ديال التغيير تبغي سن دونك كما قلت في المسار ديالك خصك تكون عندك اون فيزيون، حيت الا ما كانش لا فيزيون اي بلوكاج اي كلمه الاولى غادي تسمعها غادي تفرانيك. وبارفوا كيكونوا كلمه لا كتكون من الناس اللي هما قرابين ليك. كتلقى الراجل كيمشي للدار ديالو مراتو كتقول له لا كتخرب. ربما عشت ليكسبيريونس مع المدام باش تحيه للمدام. المدام كانوا من بين الاشخاص اللي ما فهموش لو كونسيبت ديال فوغيفر، ما عطاوش راسهم الفكره يعني ديال يفهموا فرصه باش يفهموا فوغيفر، وكانت من الناس المعارضين. وماشي غير المدام، مي قلت المدام كانت مي تبارك الله دابا من عشاق فوغيفر. كانوا مجموعه ديال الناس في المحيط ديالي اللي كانوا خدامين معايا، لا فامي، كلشي تقريبا كنلقاه معارض. ولكن الحمد لله كما قلت قوه ديال الاهداف ديالي، الرغبه ديالي الجامحه في النجاح ما كانش خلاتني انني نتبلوك. واحد النقطه اللي هي مهمه باش كتبدا في لاكتيفيتي فوغيفر، سيلك المنتوج وقلب على دي بارتنير، قلب على دي بيدوم اللي تخدم معاهم. هادشي اللي كان الحمد لله مع اول شخص اللي كيف عنده نص العيد ديالي اللي هو سيوس كثير. سي غادي سيوس بدا في عام من بعد ما بديت فوغيفر، وكنا كنشاطروا نفس التوجه نفس الطريقه ديال التفكير. ما كاينش لا ما كاينش العكوس. تخيلوا معنا كتمشيو يعني لا كان لو كوبل ولا لو بينوم كيشوف نفس الاتجاه ما يكونش بلوكاج، ما يكون حتى شي روطه. الحمد لله خدمنا اونصومبل، ما كناش كنتحاسبوا. وكنفتخر بان سيونس كان اول مناجر في المجموعه ديالي. انا في 2012 كانت الحمد لله كنقولوا 2013 زادت بدلات حياتي، لقيت في 2012 كانت لا كاليفيكاسيون ديالي ماناجر اللي هو السيونس كتيب. في 2012 كانت لا كاليفيكاسيون ديالنا بجوج. وكما قلت الحاجه المشتركه بيني وبين يونس اننا الحمد لله كنا من المؤسسين ديال مجموعه ديال النجاحات. كنا كنغرسوا الشجر، ما كناش كنديروا بحيره ولا ديال 6 شهور. بدينا كانت عندنا واحد الرغبه قويه اننا نكونوا قاده، اننا نكونوا ناس ناجحين، وكانت واحد العمل اللي هو جاب. وكما قلت كانوا لي فخوي ديالو هما اللي كتشوفوا دابا. كانت لا كاليفيكاسيون ماناجر في 2012، في فان ديال 2012 كنت انا تكاليفينا او ميم طون، ما كناش بزاف، كنت باقي سامح. التيكي ديال الريكونيسونس اللي كانت عندنا في الساكسيس ديالي كانت في 2013. والحمد لله من بعد هاد لا كاليفيكاسيون شنو كان القرار؟ انني نجري على الباترون ديالي، يعني ناخذ الحريه ديالي بيدي. ديميسيونيت من بعد 7 سنين ديال الاكاديميه. ما خصنيش تفكر سي فري، حيت تاخذ قرار، واحد القرار انك تحبس من الخدمه اللي كنتي مرسل فيها وريسبونسابل مجموعه ديال الامور، ما كتكونش ساهله. كيفاش حبستي؟ علاش حبستي؟ مساله عاديه، حقاش كانت لا فيزيون عندنا كبيره. والحمد لله خدمنا على تطوير لو شيفر دافير ديالنا، انا والسيونس ومجموعه الاخوان اللي كانوا معايا. ضربنا المداخل ديالنا، ضربنا ارقام المعاملات ديالنا، والحمد لله كانوا من بين لي فخوي شنو هما؟ فيتامين دي. شكون؟ 2015 تتويج ديال واحد المناجر اللي كنفتخر به بزاف، اللي هو الامبراطور السعدادي المغربي. كما قلت لكم قبل، بارفوا كيكون الاعتراضات كيكونوا الناس اللي مقربين ليك. السعدادي كان قريب ليا في الخدمه، كنت ريسبونسابل ديالو، هو اللي كيتخوى عليه واحد الوقيته. انا غادي له بالخير ولكن ما فهمش، ماشي مشكل، واحد النهار غادي يجي. دونك حنا ما خصناش ديك لي بلوكاج ديال الدونتوراج اللي اكثروا فينا، خصنا نستمروا في الخدمه لحقاش تكون عندنا اون فيزيون. المسار ما وقفش في هذا الشيء، بدينا كنخدموا الحمد لله على
الوجهات العالميه. زادت كبرات لا فيزيون ابخي لا ليميسيون ديفلوبمون على التطوير. ثاني مناجر تبارك الله في ليكيب قلت علاش لا ما نخدمش على الوجهات العالميه والتميز. ملي كنقول خدمت ولا حققت راه يعني كما قال السي اوتو في الانترفونسيون ديالو هي انك تخدم مع الناس اللي معاك يكونوا ناجحين حتى انت كتكون ناجح باغ لا سويت. هي النتيجه حتميه. الحمد لله كانت هي لواحد المجموعه ديال الملتقيات عالميه وكنت الحمد لله من بين القله في المغرب. الحمد لله في 2016 كنا 18 ايجل في المغرب. كنت تكلفينا الكوسونارا ديال لاكريس سلام مدام كان اول ايجل مناجح حققنا الحمد لله. شكرا. وتوالت المسار ولا توالت المسيره في الانجازات في لي زيغل. في 2017 حققنا الحمد لله الايجل مناجر وكانت ديستيناسيون لوك دو بوس بين روم وبارسلون ومونتي كارلو. والحاجه اللي بغيتكم تاكدوا ان واخا هكاك ما كانش عاجبني الحال سافا لي كنحقق انجاز انا ما كيهمنيش السفر يعني ما كيأثرش فيا زعما كاين السفر ضروري خصني باش نسافر بوحديتي. كانت عندي فيزيون باش ما نكونش غير بوحديتي والحمد لله تحققت لا فيزيون في 2018 الحمد لله. وكانوا معنا في المجموعه 5 ديال لي زيغل ماناجر بغيتكم تسقوا لي راسكم. فريمون حسيت بواحد لافيرتي باللي شفت كنا سيغ سان قصر البديع وكتدور كتلقى معاك لي ماناجر في ليكيب فريمون كتحس بلي درتي شي حاجه اللي هي مهمه. والفرحه ديال التتويج اكثر من الفرحه ديال لو كادو اكيد. هذيك نهضر بطريقه مزيفه. الحمد لله قدرنا كذلك نحققوا الايجل ماناجر في هذا العام نيت قبل الملف ديالو. لا تكون لا ديستيناسيون ان شاء الله في داراس في 2000 في لو موا 10. هادو من ناحيه دونك جو واحد وقيلا ما عجبوش المسار ديالي درنا المسار ديالو شوفوا معاه. نهضروا على الفوغاراتور غايف تحقيقات كيفاش تفينونسي لا فوازون. نجا واحد الخطوه للور ل 2015. في 2015 الحمد لله كان تحقيق ديال الاول ايجل ديال الاول فوغاراتور غايف في المستوى الاول. وكانت الحمد لله الفينونسمون ديال لا فواتور ديال الاولى تصور معايا ان صالير ديالي محدود ان بروجي كيتقابل مع المشاكل ديال الخدامه لان نشري طوموبيل كديباسي 36 مليون. الحمد لله في البدايه ديال الرسميه مازال المسار مستمر الحمد لله. وكنقول كل خطوه كنحقوها كل انجاز كنبين لكم انا في لافيشاج كيكون من وراه انجازات كبيره في الفريق. انا ماشي انا اللي كننجح راسي ولا انا الواعر ملي كنخدم مع ليكيب وعندنا نفس لا فيزيون كنكونوا ناجحين كاملين. في 2017 الحمد لله حققنا لو فوغيفر سو غريف نيفو 2. ملي كنقول فوغيفر سو غريف يعني واحد في نيفو 2 يعني واحد 600 اورو شهري لمده 3 سنين مزيان. حققنا الحمد لله المستوى الثالث يعني نيفو 3 والحمد لله كون كان شي نيفو 4 ولا 5 كنخدموا عليه. لا خدها مي تبارك الله المدخول ديالها مهم بزاف كتخليك واحد 800 اورو يعني تقريبا عندي اكثر من 8000 درهم 8500 درهم شهري لمده 3 سنين. ان بريم تفينسو ديال لا فاتور اللي بغيت. نرجعوا للانجازات وحدين اخرين على المستوى العالمي او على المستوى الوطني. حققنا لو ماناجر سينيور في 2017 قبل ما ندوزو المستوى العالمي. هذه نقطه مهمه ومرحله مهمه كانت في 2017 تحقق لو غراد ماناجر سينيور. ولكن كيفاش حققناه كان الحمد لله لقيت واحد السيد كنقرا عنده قصرت عليه فوق هذا بدا في لو بروجي ولا تبارك الله ماناجر شكون سي حسن ابو الوفاء. كنفتخر حتى هو المصادر وكنفتخر بلي ماناجر اللي في المجموعه كاملين بدون استثناء. علاش؟ لحقاش كيولي عندنا نفس لا فيزيون كيبدا فوق هذا كيولي كيفكر بحال كنفكروا بجوج في النجاح. واغلبيه الناس اللي ما كنقولوا كياخذوا قرار كي واحد كيدير بلان طون وكيزيد كيديفلوبي كيحققوا انجازات اللي هي عالميه. دابا نرجع كما قلت الانجازات وحدين اخرين على المستوى العالمي. الحمد لله حققنا الجلوبال رالي 2017 نيفو 1 كانت لا ديستيناسيون في دالاس. وحققنا المستوى الثاني او نيفو 2 ديال 2500 نقطه في العام. كانوا 6 الحمد لله في المغرب اللي حققوها وكنفتخر ان نكون من هذه المجموعه.
شكرا. هايكو ان شاء الله السفره بين المقبله يكون عندنا في السويد في ستوكهولم. مازال ما وقفناش، مازال بوزينات. الحمد لله هذه بعض الصور من الوجهات اللي كنا مشينا اليوم. هذه كانت في الولايات المتحده، وهذه كانت في اخر فوايد لي دو ديرني فوايج اللي كانوا في الموا 10 والموا 12. هذه كانت في تايلاند في بابايا. من بين الامور اللي زوينين شكرا شكرا. الحمد لله كنقولوا النجاح ديالنا ما كتحقق شي امور وكتكتسب واحد المعرفه في واحد المجال ما خصكش تخليها لك. الحمد لله لا سوتي فوغيفر ريكونيسون كتعترف بالمجهود ديالك. الحمد لله كنت انفيتي لواحد المجموعه ديال دي كونفيرونس ديال مكبرين ودرت دي زانترفونسيون في لو توك شو، والحمد لله كنت باغمي الناس الاولى في المغرب اللي كانت الصوره ديالهم في لا ماغازين اوفيسي ديال فوغيفر. الحاجه اللي بغيكم تعرفوها هذه بين قوسين، هذا ماشي استعراض ديال العضلات، ولكن كنعطيكم فين فوغيفر تما كاين واحد الشخص اللي هو عادي اللي التكوين ديالو الشخصيه ديالو بعيد عن المجال انه يقدر يحققها. كي ما حققت هذا الشيء انتم تقدروا ديباسيو ان شاء الله. مازال المسار مستمر. الحمد لله اكتسبنا واحد النمط عيش اللي هو زوين مع الفوغيفر، ولينا كنديروا سبور في الوقت اللي بغينا، ولينا كنهتموا بالعائله ديالنا مزيان، ولينا كنسافروا في حمام العيله، ولا عندنا الويكاند توت لا سيمين. وهذا الحمد لله الشيء اللي كيقلب على اي واحد، حيت نمط العيش هي انك تعيش كما بغيتي، هو احسن عيشه اللي كيتمنى اي واحد. هذا هو نمط العيش. الحمد لله قدرنا نحققوا هذا الشيء مع الفوغيفر. كما قلت قبيله النجاح ديالك في هذه الشركه العالميه العملاقه ما كديروش بوحديتك، كديروهم مع مجموعه. وانا جد فخور انني نكون ضمن واحد المجموعه اللي فيها اكثر من 40 ماناجر كولابوراتور اللي تما تنبغيكم تصفقوا علينا سمعتوا على الماناجر كامل ديال المجموعه. ودابا غادي نبريزونطي لكم واحد الناس اللي بروشان ماناجر ان شاء الله لي زانيماتور دو مون ايكيب اللي تما بغيتو تصفقوا عليهم. مسار كما قلت متواضع جدا، فيه مجموعه ديال مجموعه ديال النجاحات، مجموعه ديال الاخفاقات. هو ديما الاخفاق كيكون جزء من النجاح. المسار ديالنا في هاد 7 سنين في هاد 8 سنين ما كانش سهل، سيرتو الاعوام الاولى كيكونوا اعتراضات، كيكونوا صعوبات، ولكن الحمد لله كما قلت بالعمل الجاد اي حاجه كتقدر تفدها. ودابا وريتكم قبيله انني حققت فوغيفر تو درايف نيفو 3 في لافان ديال ولا حققنا انا والمدام فوغيفر تو درايف في لافان ديال 2018. شنو درنا به؟ دونك هادشي اللي غادي نشوفوه دابا ان شاء الله في واحد لا فيديو. تبعوا معايا. نقول لكم شنو نقول في الفيديو. صار احد مراكز التجاريه الكبرى المعروفه في مدينه قريطره، وفي نفس الوقت كان عندي واحد شكرا. السلام عليكم، معكم عميل الويزي مستخدم صادق احد مراكز التجاريه الكبرى المعروفه في مدينه قريطره، وفي نفس الوقت كان عندي واحد المقاومه صغيره لاباز الطوموبيل. بعد جوج لي زاكتيفيتي ما كانت عندي امكانيه نفينونسي لا فواتور اللي كنحلم بها. في الاخر 2010 تعرفت على الشركه العالميه فوغيفر للانقاذات الرائده في التسويق الشبكي، وبديت مع واحد التجربه جديده كمقاول. ومع التجربه استطعت الحمد لله حققت مراحل شهريه مهمه ونبدل نمط الحياه ديالي للافضل. والاكثر من ذلك انني الحمد لله قد نحقق معظم لي تشالنج اللي كتوضع لنا الشركه فوغيفر. وبين هذه التشالنج التشالنج ديال فوغيفر تو درايف استطعت الحمد لله في 2015 نحقق المستوى الاول ديالو ونشري اول طوموبيله ديالي اللي هي باسات سيسي. في 2017 استطعت الحمد لله نحقق المستوى الثاني من فوغيفر تو درايف، والمستوى الثالث من نفس التشالنج استطعت الحمد لله نحققه في اواخر 2015. اللي مكن لي هو سيارة جديدة BMW.
هو النتيجه حتميه للعمل الجاد، العمل التشاركي اللي تخدم مع اعضاء الفريق باش يكونوا ناجحين. فخور بالفريق ديالي اللي عدد كبير منهم تبارك الله تمكنوا حتى هما يحققوا هذا التشالنج ديال فوريفر تونغال وشراو الواتير ديالهم دبليو. كيما شفتوا الفيديو النجاح مع الشركه تحقيق لي تشالنج ما كيطلبش انك تكون بالضروره شخص استثنائي، يكفي فقط تكون عندك طموحات كبيره، تكون قابل للتعلم. حنا مستعدين نعاونوك باش تكون ناجح. شكرا. شكرا. دونك لما قلت النجاح مع فوريفر ما كيطلبش انك تكون شخص استثنائي، تكون شخص عادي، يكون عندك طموحات واهداف كبيره وتكون قابل للتعلم. الناس كاملين اللي عرضوا عليكم اليوم ولونسوم ديال لي ماناجر مستعدين يعاونوكم تكونوا ناجحين. شكرا.